تعالوا معنا اليوم بدنا نسوي فاصوليا بيضة مع رز ولحمة شوي طويلة. تعالوا. فاصوليا ناشفة بيضة تحطوها بالمي قبل بساعتين ثلاثة يوم، ما في إشكالية. إذا ما بتعمل هيك حتطول معك كتير، يعني اعمل هيك. تمسك بعدين البصل، شوية زيت زيتون، بتحط عليه هون شوية ملح، بتقليه على نار هادية، يعني من شوية من دوبه قاعدين لهذا. بعدين بتعمل شوية توم، تقطعهم بإيديك أو بتستعمل هذا الجهاز حقه $35. للأسف ما عندنا أمازون شوب نحط لك إياه عشان تشتري منه. بعدين تحط رب البندورة مع شوية مي وبتحرك الفاصوليا وتضلك تحرك. طبعا حطينا بصل، بس ما بعرف ليش بدنا نحط كمان برضه بصل ناشف. ومع بودرة مرقة الخضار اللي سويناها، هاي بحط لك اللينك هون مشان تحضره. وهي كزبرة ناشفة، وما تنسى الكزبرة الناشفة، تنساها حسب حكي مرتي تنسى حالك وبتروح. كل شوي بعدين بتوطيها، وكل شوي بضلك تحركها وترجعها، تحركها وترجعها، يعني قد ما بدك ساعة، اشي هيك ممتاز. بدنا نعمل لحمة. تمسك اللحمة القطع، تحط عليها مية مغلية، ولازم تكون مغلية، وبتغليها وتقيم الزناخة، هاي بنحبهاش بالمرة. بعدين بترجع اللحمة بطنجرة الضغط، بنحطها مع ملح، شوية فلفل، بصل ناشف. على فكرة معبى بصل ناشف نستعمل احنا، تومة ناشفة، 7 بهارات، شوية زنجبيل، وشوية قرفة. بعدين بترد كمان مرة، وورق غار طبعا ما تنساش ورق الغار هذا، برضو مي مغلية، تغطسها وتحطها 25 دقيقة طنجرة الضغط. طبعا إذا ما عندك هاي، يعني بدك تقيم ساعة ساعتين 3 ساعات من حياتك، فجيبها أشرفك. بتشوف هون صارت منهني هاي اللحمة، بتنزلها بالفاصوليا وبتجهز إيش مشان الرز. هذا شوية سمنة وعيارات الرز، احنا بنستعمل 3 كوب مصري مع 1 كوب أمريكي، وتحط فيه ملح معلقتين، وبعدين بتحركه هيك كويس. برضو مي مغلية 5 كواب هون لحتى يغطس كل. طبعا ما بذل عليكم يا شباب، انا صراحة فكرت هاي طنجرة الضغط، طلعت هاي طنجرة الرز، حتى مكتوب عليها وايت رايس. شوف، طلع عندنا في 4 5 طناجر. طبعا هذه واحدة من الطرق العديدة الواحد بيقدر يصرف فيها كل مصاري، بس المهم طلعت الطبخة زاكية. حط عليها شوية فلفل وصحتين يا شباب.